عيب عليك، حرامي يرفع سلاحه على حرامي. انا معك يا عطف. وانت شلون عرفت يا حليلك؟ انا ما سموني الطار عبث. الزبدة الحين ابي حق من الجريه كامل مكمل. حقك موجود، بس انت تعرف اللي يخوننا وش يصير فيه يا عامر؟ لو ابي اخونك كان خلتك من زمان. انا كنت ابي سلف 500 ريال، والحين جتني فرصة ولا راح اطيرها من يدي. كذب. عرفت من هو فايز؟ يعرف الرجاجيل من عيونهم. تفضل انبسط وفلها وسعت للعملية الجاية يا بطل. هذه كم يا ولد؟ لا يكون زرفيني، بس ترى أكره شيء عندي إن الحرامي يسرق أخوه الحرامي. لا تخاف، لا تخاف يا عامر، نفس نصيبنا. كفو الحين، عصابة مسوي زحمة، بالأخير ما عندك إلا ذا الاثنين السبايك. أنا أقول لازم نزيد عدد العصابة وخليهم كثيرين، وعندي لك ناس أذكية، أذكية جدا مثلي وشرواي. شرواك الطيب. والله ما تضحكون انتم.